السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناة ويبا أونتيكاس. اليوم درت معكم وصفة تاع طاكوس، جاني شباب صدقوني. صنعته بيدي وكي وليت ناكل فيه حسبت روحي شريته. راني نشكر في روحي. المهم بصحتكم. اليوم بغيت نجبد معكم على الموضوع تاع الظلم، ولا الواحد كي يظلموه ولا يدولو حقه، ولا صدقوني الواحد كي يتظلم ولا ينتكل حقه لازم يسيي باه يصبر وما يهدرش ويفوض امره لربي. صدقوني بلي ربي يمهل ولا يهمل، هذه نقولكم فيها عن تجربة، والله الا صرات لي انايا. يقارع الانسان اللي يظلم، يقارع يدير كرسي ويقعد يقارع حتى يجي نهار صح طول الحياة ماشي تمتم، بصح حتى يجي النهار اللي يقعد ويديرلو ربي سبة اللي يشوف حقه، يجي النهار اللي يشوف حقه يرجع له، والانسان اللي ظلمه كيفاه صرالو. المهم ربي يمهل ولا يهمل، صدقوني والله غير ربي كبير وشايفنا كاع. المهم بصحتكم الطاكوس، واللي مش مشتركة في القناة تشترك. سلام.